إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فمن اتقى الله وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، بل لهم الأمن التام والسعادة والفلاح الأبدي، ولهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة والنعيم السرمدي. أيها المسلمون، ليس كل أحد يحيا في هذه الدنيا حياة ذات قيمة، إذ هناك حياة خاصة حقيق بالمرء أن يسعى إليها ليكون حياً حقاً، وليجعل لحياته التي يعيشها معنى وأثرا. فتعالوا عباد الله لنتعرف على هذه الحقيقة من خلال ما بين لنا ربنا عز وجل في محكم التنزيل، والمعاني المستفادة من ذلك النداء القرآني الجميل: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. أي أجيبوا الرسول إذا دعاكم إلى ما فيه صلاح لكم وحياة طيبة نافعة لأبدانكم وأرواحكم في الدنيا والآخرة، ويدخل في ذلك كل أعمال البر والطاعة، كما قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال عز وجل: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. كما أنه سبحانه شبه من لا يستجيب لرسوله بأصحاب القبور فقال: إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. وبين تعالى أن من نتائج الإعراض عن ذكر الله الوخيمة المعيشة الضنك، فقال جل في علاه: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ابن القيم رحمه الله بعد أن ذكر أقوال العلماء في معنى قوله تعالى: إذا دعاكم لما يحييكم، والآية تتناول هذا كله، فإن الإيمان والإسلام والقرآن والجهاد يحيي القلوب الحياة الطيبة وكمال الحياة في الجنة، والرسول داع إلى الإيمان وإلى الجنة، وهو داع إلى الحياة في الدنيا والآخرة. والإنسان مضطر إلى نوعين من الحياة: حياة بدنه التي بها يدرك النافع والضار ويؤثر ما ينفعه على ما يضره، وحياة قلبه وروحه التي بها يميز بين الحق والباطل والغي والرشاد والهوى والضلال. عباد الله، حياة القلوب والأرواح لا تكون إلا بعبودية الله تعالى والاستجابة للوحي ولزوم طاعة الله وطاعة رسوله على الدوام. فعلينا أن نستشعر دائما أن حياتنا الحقيقية إنما تكون في شرع ربنا ومنهجه وبما يدعونا إليه الله والرسول من العلم والإيمان. وهذه هي الحياة النافعة التي تحصل بالاستجابة لله والرسول ظاهرا وباطنا، التي تحصل بالاستجابة لله ولرسوله ظاهرا وباطنا.
فيمتثل العبد المأمور به ويجتنب المنهي عنه، فيكون إلى الحياتين الطيبتين الدنيوية والأخروية. ومن لم تحصل له هذه الاستجابة فلا حياة له، وإن كانت له حياة بهيمية مشتركة بينه وبين أراذل الحيوانات. ولا عجب، فقد بين تعالى حال من جعل همه طول الحياة مع إعراضه عن عبودية ربه، فقال سبحانه: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة، فهم أشد الناس حرصا على الحياة مهما كانت مهينة ذليلة. وليس شرطا عندهم أن تكون حياة كريمة عزيزة، بل كيفما كانت، حتى لو عاشوا حياة الدواب والبهائم والأنعام مقتصرين على شهوة البطن والفرج، فتحسن لهم، وبئس العيش عيشهم الذي يعيشون، ولسوف يندمون يوم لا ينفع مال ولا بنون، فقد أضاعوا أيام حياتهم الحقيقية التي سيجد الواحد منهم غب إضاعتها يوم يقول: يا ليتني قدمت لحياتي. معاشر المسلمين، في الاستجابة لله والرسول حياة القلب والعقل، حياة النفس والمجتمع، حياة الأمة كلها. ومما يستفاد من قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، أنه يجب على كل مسلم إذا بلغه قول الله أو قول رسوله في حكم من الأحكام الشرعية أن يبادر إلى العمل به كائنا ما كان، ويدع ما خالفه من الرأي وأقوال الرجال. كما أن في هذه الآية الشريفة أعظم باعث على العمل بما جاء في الوحيين، وعدم الاعتداد بما يخالف ما في الكتاب والسنة. وإذا استجاب المرء لله ولرسوله واهتدى بالقرآن وعمل بما فيه حصلت له الحياة الطيبة. كما أن في هذه الآية الشريفة أعظم باعث على العمل بما جاء في الوحيين وعدم الاعتداد بما يخالف ما في الكتاب والسنة كائنا ما كان. وإذا استجاب المرء لله ولرسوله واهتدى بالقرآن وعمل بما فيه حصلت له الحياة الطيبة وكان على الهدى والرشاد. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإذا قام العبد بطاعة ربه وعبوديته مخلصا له فكل ما يجري عليه مما يكره يكون خيرا له، وإذا تخلى عن طاعته وعبوديته فكل ما هو فيه من محبوب هو شر له. أيها الإخوة، ما أجمل الحياة في رحاب الإيمان، وما أطيب العيش في طاعة الرحمن. فالمستجيبون لله ولرسوله هم أهل الفلاح، وهم الأحياء وإن ماتوا، وغيرهم أموات وإن كانوا أحياء الأبدان. ولهذا كان أكمل الناس حياة أكملهم استجابة لدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم، فإن كل ما دعا إليه ففيه الحياة، فمن فاته جزء من الحياة وفيه من الحياة بحسب ما استجاب للرسول صلى الله عليه وسلم. وبهذا ينتقل المؤمن بعز الإيمان والعلم عن
حال الكفرة من الصمم والبكم وعدم العقل الذي هو الموت المعنوي إلى الحياة المعنوية. فلا حياة ولا سعادة ولا طمأنينة إلا في الاستجابة لله وللرسول، ولا ضيق ولا كدر ولا ضنك في العيش إلا بالبعد عن شرع الله جل وعلا. وهذا ما يفسر لنا تغير حال من كان كافرا ميت القلب مغمورا في ظلمة الجهل، فهداه الله للحق ووفقه للإيمان وجعل قلبه حيا بعد موته، مشرقا مستنيرا بعد ظلمته، كما قال عز وجل: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. فقد ذهب عنه بعد إسلامه ما كان يجده من القلق والحيرة الشديدة والضيق القاتل والكآبة والأمراض النفسية، وأصبح بعد استجابته للحق يشعر بقيمة حياته وسكون نفسه وصفاء روحه وسعادة قلبه، ويعرف مبدأه ومنتهاه وسر وجوده وغاية خلقه، حتى إن منهم من يصف حاله بقوله: ولدت من جديد. وكذا من كان بعيدا عن الله من عصاة المسلمين عندما تاب وأناب وعاد إلى رشده وجد طعم الإيمان وأحس بلذة العبادة وأنس بذكر ربه، وهو يعد تلك السنين التي عاشها في غفلة قبل التوبة قد ضاعت من عمره وذهبت من حياته سدى. وهكذا فكل داع إلى طاعة الله ورسوله فهو داع إلى الحياة الطيبة النافعة، وله مثل أجر من دعاه فاهتدى واستضاء بنور الوحي وصار بالإيمان حيا. ولنعلم عباد الله أن الضلال والشقاء متلازمان لا ينفك أحدهما عن الآخر، والله سبحانه يجمع بين الهدى وانشراح الصدر والحياة الطيبة وبين الضلال وضيق الصدر والمعيشة الضنك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي ما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الهدى والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.